عن موضوعنا عن البطارية، بوريكم شو بسوي فيها، انتظرونا. زي ما علمتكم قبل شوي، مشروعنا على البطارية هذه بأشحنها من جديد. طبعا هي فاضية، الإضاءة حقتها هنا حمراء زي ما تشوفون، حمراء إن شاء الله إنها واضحة. أوكي. طبعا البطاريات القديمة فيها فتحات هنا، تفكها وتعبيها ماي تشتغل عادي. هذه لا، شالوها وحطوا لها غطاء عشان ايش؟ تروح وتشتري بطارية جديدة. طبعا شو تسوي؟ تفك الغطاء هذا بالسكرو، كبس يبغى قوة شوي. بعد ما تفكه، هذا شكله من داخل، هذه الغطيان هنا وهذا الكبس. طبعا محلات المويه 1 2 3 4 5 6، هذه محلات المويه. اهم شيء السيفتي والسلامة. تلبس كمام وتلبس نظارة شفاف تحمي عينك من المويه، عشان لو بتكبها ما تقطر عليك او تصيب عينك. طبعا زي ما تشوفون المويه ناقصة مرة، والإشارة هنا حمراء يعني فاضية. حمراء وين هذا؟ حمراء يعني فاضية. ريبليس باتري. طيب يعني فاضية، ما عندي مشكلة. الحين ايش بسوي؟ باخذها، بفضي المويه اللي فيها، بنظفها وبرجع اعبيها مويه ونشوف شو يصير معانا. انتظروني. نرجع يا جماعة ونكمل لكم سالفة البطارية والشيء اللي قاعدين نسويه. طبعا هذه ماي مقطرة. طبعا غسلت البطارية، فضيت اللي فيها، نظفتها، عبيتها امس واحدة زي هذه ماي مقطر وما كفت، رحت جبت ثانية. طبعا هذا هو الغطاء اللي اقول لكم ينشال. 1 2 3 4 5 6، هذه محل المويه اللي تعبيها. بس انتبه، تمليك او تصب على عينك او ايا كان. تاخذ طبعا ما تعبي الكل، تعبي بالتساوي. زين، بسم الله عليكم. انا طالع شوي بالجوال، شوي طالع هنا، لازم اعبيها بالتساوي عشان لازم اسوي شغله. عليكم ذا اللي صبصب، هذه ما شاء الله معبيه. شفت ذا اللي يصب على الجنب ترى يروح داخل. حتى هذه مليانة ما شاء الله. لازم نعبيها بالتساوي. باقي لنا علبة صدقون، لازم نجيب علبة، ما تكفي، لم تزبط معي، ما كفت اقصد. عليكم زبطت السالفة. صارت بيضة، كانت حمراء، بس باقي طال عمرك نعبيها فل. زين، باقي علبة، لازم اشتري علبة اليوم. ربي لك الحمد، ب4 ريال السالفة كلها، ب4 ريال. هذا قيمته ريالين. برجع البطارية زي ما كانت، بس بروح اجيب لي علبة. صلى الله وبارك. طبعا السفتي والسلامة شو العيال، حط هذا كذا اكبسه. بس النتيجة لمبة بيضة يقول لك شارج باتري، اشحن البطارية، يعني امورها تمام بعد ما عبيناها مويه. استمتع يا حبيبي. المجموع كله بيصير عندك تقريبا 14 ريال. 4 ريال او 6 ريال قيمة المويه المقطرة، كل علبة بريالين، 3 علب مع مويتها الاولى او علبتين مع مويتها الاولى، و10 ريال توديها عند البطاريات تشحنها لك. بس هذه حط سيليكون بس، ركب الدنيا، لان هذا كبس اصلا. شكرا لكم. في النهاية لا تنسونا من اللايك والاشتراك والشير والسبسكرايب. اللي حاب يستفيد يعني، اللي مو حاب يستفيد يتفرج، يسوي نكست على الصفحة اللي بعدها. شكرا لكم، وحذاري من رجعة الأسد. سلام.